غيتا صافا غيتا دكتوره غيتا بسيكولوج بسيكو كلينيسيان. صباح الخير. كلشي بخير؟ الحمد لله. صباح النور. لاباس؟ لاباس. شنو درتي هاد السمانه؟ شنو درت؟ خدمه والدار صافي وبركه شويه الرياضه. ما كنتيش في شي جمعيه الويكاند؟ لا كان عندي ايفيكتيفمون حنا نظمنا في الجمعيه ان سيمينار يعني مزيان. كانوا دي بسيكولوج جاو من المغرب كامل وعرضنا على واحد استاذ جامعي ودرنا يعني باش نطوروا علم النفس. دونك مره كنديروا هكا دي سيمينار باش لا سيونس ايفولوي ما نبقاوش دائما يعني في داك غنقولوا داك لي تكنيك القدام ديال لا بريزون شارج. باش دير علم النفس خاص يكون عندك النفس. لا لا ودي نفس طويل، خاصك تكون عندك النفس فهمتيني باش تكون قليل النفس. هذه راه قصه عجيبه هذه. غادي نتكلموا مع السي محمد ولا غنتكلموا مع السي محمد. شخبارك اخويا؟ مرحبا خويا معاك مبروك. كلشي بخير صحه لاباس؟ كي درتي لاباس؟ الحمد لله اخويا كلشي زين. بخير. اخت غيتا صافا بخير؟ صباح الخير الحمد لله. مرحبا الاخ ديال الناس ديال الاشكاين مرحبا صباح الخير. كي داير بخير؟ الله يحفظك. الحمد لله. الله يحفظك بارك الله فيك. السي محمد كان داز معنا في الحب نهار 26 في شهر جوج يا خويا وي. وكنا قلنا لك السيمانه اللي فاتت على انه غادي تهضر مع غيتا بسيكولوج كلينيسيان. اي سؤال سولوها 035 300 كل خميس كتكون معنا. كاين سي محمد غيتا غادي نسمعك شنو عاودينا هذه جوج سيمانات. حب شنو واقع؟ تزوجت في 2013 واحد الانسان من العائله ديالي من العم ديالي. ولدت معاه دابا جوج بنيه ودر. كان ديباسا بزاف من المدينه. اول الانسان يدخل هذا الشك دخل وسواس عام ونص وصل في المشاكل والمشكل في السيده. هذاك الكلام الزين ولا كلمه زوينه بتقولها لك ولا شي حاجه ما كايناش. باش كترجع للدار كاين راحه كترتاح انت؟ كاين راحه ولكن غاداك الاسلوب باش تقابل معك ولا باش تواجه معك تتكلم معك تلقاه كاعيه. دابا انت عندك الجلسه ديال الطلاق الثانيه في 18 في شهر 3 في مارس. تلقى نفس المشاكل ونفس الصداع ونفس الريتم. اللهم الاحسن من بعد. سي محمد يهضروا معك الناس. تقدر تكون هي بصحتك انت فوق كل عيوب. تقدر انت دير شي حوايج وانت ما حاس. ما خصوش يتعصبوا ويحاول يجلسوا اعطابل ويناقشوا الموضوع. كيقول لك بانه كيجي كينعس. دونك فينا هو الدور ديالو ونعطيه وقتها ونفهمها حتى انا ونمشي معها في الخط ديالها. هو اللي خصو الوقت اللي يجي يفوج عليها شويه. سي محمد بارك عليك. صافي غنمشي نرد باذن الله تعالى. ان شاء الله ارجع ولكن اخويا مومو نحط له النقاط على الحروف اللي انا كنبغي انسان كيما انا عاطيه يعطيني. دابا الحمد لله اخويا الله يكون بالخير غادي نرجعها. هادشي اللي كاين. محمد سي محمد درتي مرحبا خويا مومو. اش باغي درتي منين درتي معنا اش باغي درتي؟ والله صافي خويا مشينا فعلا مشيت عندهم الدار هضرت معاها خرجت معاها اطابل فهمت. اييه تكلمنا تناقشنا ولكن المشكله ديال مومو كانت واحد الصدمه خايبه صراحه تقال. شنو بيني انسان ماشي ولد لقيت حتى عاوتاني عندي شي اشخاص عاوتاني كيدفعوها للمهلكه الصراحه تقال. فهمتي لقيتها كتصنت واحد الدريه مثل العائله ديالها بزاف وكتقول لي اش غديري واش غديري يعني ماشي كتنصحها كتهلكها. واخا ولكن الحمد لله الامور تيسرات وصافي كاين مشكل باذن الله تعالى. وعاد ان شاء الله نهار الجمعه ان شاء الله في العشيه حتى بعد حنا عاوتاني خص نمشي عندها حتى الدار وتهزها بالعاده ديالنا والتقاليد ديالنا. واخا وان شاء الله باذن الله تعالى نهار الجمعه في العشيه ان شاء الله غتكون ان شاء الله في دارها غدا ان شاء الله باذن الله تعالى. ان شاء الله. شويه تصور غيتا اختي غيتا باغي نتمنى مع الله تكوني انت سمعتي ديجا الملخص ديالي فهمتي. وي سمعت ليه يلا سمعت دابا. الا كانت شي افاده ما كرهناش. كانت شي حاجه اللي غادي تفيدينا بها مزيانه. انا اول حاجه اللي نبغي نقول لك هو قلتي واحد الكلمه مهمه في الاخر. قلتي ان الزوجه ديالك كتصنت لبعض الاشخاص وهذا الشيء كيدي المهلكه. شنو كتعني كتصنت الاشخاص؟ لقيت عندها واحد الدريه مثل العائله ديالها كتقول لها يعني بحال كتحفزها كتقول لها اش خاصك ديري. كتحرشها كتعمرها كتشارجيها تقول لها اش خاصك شنو ديري معاه كذا باش زعما بحال تقول تطيع على الراجل فهمتي. ديري كذا ما تسوقيش يعني انا داك الشيء ما كانش في راسي الصراحه حتى جلست معاها وبقيت كنحاول كما قال الاخوان زعما عطيها فرصه فين تتكلم. انا ما كذبش عليك جلست معاها وحاولت ما يمكن نهدأ معاها حتى نسمع منها شنو كاين. وفين جلست معاها طابل وبقينا كنتصنت لي قالت لي ودي راه وقع النهار الفلاني واش وقع واش كان. انت علاش تعاملات بهذه الطريقه؟ عاد فهمت على السيده الاسلوب ديالها ماشي كيتزير فهمت. هي كانت كتشك فيك بزاف ياك؟ وي
داكوغ اوكي. كتشك بزاف، كيدخل للدار كيبغي هو كيلقاها مغوبشه، كيخرج معاها كتغوبشوا عليه، كتعيط ليه فين نتايا فين كنتي، هو كيصابر، هو كاين في العيون وكيصابر بزاف باش يخدم، وكل مره شكون فين كنتي، كيدخل للدار كيلقى زعما كيلقى المشاكل النكد. النكد وي. وي اختي. ايوا شوف اللي بغيت نقول لك هو هذاك اللي كتسميه انت تغوبيشه، ما هي الا بحال واحد الطريقه باش كتبين لك الزوجه ديالك ياك ان راه حتى هي دارها خاطرها، راه كاينه شي حاجه اللي ما عجبهاش. لان ملي كتكون الزوج او الزوجه مرتاحين في زعما في الزواج ديالهم في الكوبل، راه ما كتكونش تغوبيشه، كاين اللي كيهضر وكيخرج داكشي اللي عنده داخليا، ومن بعد كتكون واحد الازمه وكدوز، وكاين اللي كيبقى يجمع في قلبه بحال تنقول ما تيهضرش ما تيخرجش، وهنا كيبدا يخرج واحد الطريقه، اما بحال قلتي كيغوبش، اما كاين اللي كيكون عصبي وكيغوت ايتترا. دونك اللي بغيت نصحك هو انت دابا ان شاء الله غادي ترجع مع الزوجه ديالك غدا، حاولوا ان يكون واحد النقاش بيناتكم بجوج، ماشي يعني ما يدخل فيه حتى شي واحد، لان نتوما راه كبار بعقلكم، ماشي باقي نقولوا باقي دراري صغار. من غيدخل واحد الانسان اخر في الزواج وفي المشاكل ديالكم ما غتلقاوش حل. ثانيا هاد الشك والوسواس راه يعني كيتبنى على شي حاجه، ما كيتبناش على والو. دونك حاول ان تشوف شنو اللي خلى الزوجه ديالك تشك باش ما تعاودش توقعوا في نفس المشكل. وحاجه واحده اخرى يعني فاش تحاول فاش تدخل للدار ديالك يكون واحد النقاش، يعني نهضر مع مراتي كي دوزتي مثلا هاد اليومين انا ما كنتش، هاد الاسبوع نهضر ونخليها ان تهضر، الا كانوا مشاكل يعني حتى هي تفرغ داكشي اللي عندها داخلي، ما يكونش بيناتكم غير داك اللقاء اللي هو بحال اللي غنقولوا كلاسيك، ندخل نتغدى نتعشى الناس تشاو صافي الخدمه رجع الخدمه، كيولي واحد الروتينيه في العائله وفي الزواج. وهذا الشيء كيخلي ان بعض الازواج كيهربوا من داك العش ديالهم، والزوجات كيغوبشوا ولا كيبداو يغوتوا. دونك حاول ان دائما يكون بيناتكم واحد النقاش. فوالا واخا كون كانت هي كتناقش كما قلتي، راه ما طحنا كاع في هذا المشكل، راه حنا المشكل في هذاك النقاش. يعني كتجي تهضري مع السيده كتقول شنو عندك، كتقول لي والو. ربما كتخاف تهضر معاك، ربما كتخاف من ردة الفعل ديالك، ما كتعرفش كيفاش تهضر معاك. انت عندك هاد الطريقه شدها انت غير بالخاطر، قلبها ضحك، اجي نضحكوا اجي نهضروا، ربما ملي غتشوفك انت كتهضر معها حتى هي غتطلق شويه. او نتمنى مع عند الله من قدام كلشي يتبدل وصافي ان شاء الله يا ربي امين داكشي اخويا. اللي كاين. عرفتي الاصل المشكل منين جاي. خلاص اخويا ما نكذبش عليك، واحد الانسانه اللي زعما كديرها فوق راسي، كنت كنعرف ما كتسمح في اي حاجه كنمشي عندها، ولكن الحمد لله دابا صافي الامور تقادت. الحمد لله اخويا. الله يحفظك اخويا، وسمحوا لي بزاف. الله يعاون اخويا. جزاكم مبروك اخويا، شكرا بزاف. شكرا لك اخويا. مرحبا سي محمد اخويا. شكون اللي غادي اللي بغى يعيط 035 300 عطيونا الناس اللي بغيتو يتكلموا مع غيتا، بغيتو سولوا غيتا على اي حاجه بغيتو، على اي حاجه في البسيكولوجي، اي حاجه بغيتو سولوها. 035 300 الدراري الصغار نتوما اي حاجه تسولوا تخصيو 035 300. يوسف صباح الخير مومو. صباح النور خويا، كلشي بخير؟ صحه لاباس؟ كلشي مزيان الله يبارك فيك الحمد لله. مرحبا خويا، بغيت نهضر مع غيتا اخويا سول. مرحبا اخويا، اسمحوا لي نبرزكم شويه هذا الصباح. لا ما كاينش مشكل، قلنا اخويا. شكرا بزاف. عافاك دكتوره بخير؟ صباح الخير. عافاك. انا المشكل ديالي بسيط، انا تزوجت المدام ديالي عن حب، دابا صافي 6 انا معاها، عندي معها وليد عنده تقريبا 5 المشكل ديالي بسيط، انا بحكم العمل ديالي انا استاذ كنقري في مدرسه بريفي، كنخدم بزاف ديال المدارس بريفي، سواء بالنهار كور دي جور سواء بالليل كور دي سوار، وكيخدموا معايا استاذات واساتذه. وبحكم انا بحال هكا ظريف بحال هكا كنتعامل مع الناس، كتكون كنبقى ندي معايا الناس في الطريق، مثلا في الطوموبيل مثلا غادي كندي معايا الاساتذه ولا كنجيبهم. والمشكل اللي كنطيح مع المدام هو ان مره ملي كتصل بيا شي استاذه ولا شي حاجه شويه مثلا، واش انت غادي مثلا المدرسه الفلانيه نديك تمشي معايا، زعما كنمشي معاها، كتقول لي المدام علاش ما كتقولش، علاش كتخبي عليا، انت كتعرف استاذات انت هادي عندك معاهم علاقات، وانا راه ما عندي حتى شي علاقه. انا مرتي كنبغيها بزاف وما نقدر نشوف حتى شي وحده من غيرها، انا ماشي كنخبي عليها زعما كندي مع الاستاذات ولا لا، ما كنخبي عليها، ما انا هكاك ما كتجيني ما بحتاش نقول لها هادشي ما كيتقالش، هادشي اللي دار ليا. بغيت نعرف شنو هي الطريقه المثاليه باش نقدر نقنعها باللي انا راه ما كنخونها ما شي حاجه، وباللي هذاك الشيء راه مجرد عمل وصافي. تيبدا تمشي معاكم في الطريق. ممكن مرحبا، ولكن
ما كنقدرش. هي كتقول لي كتخبي عليه وانا راه ماشي كنخبي عليها، انا كيجيني داك الشيء تافه ما عنده. علاش غنقول لها انا راه مشى معايا فلان في الصباح، رديش معايا فلانه في الصباح؟ هذاك الشيء كيبان لي شي حاجه عادي بحكم العمل. وانا هذوك الاصدقاء ديالي كاين شي وحدين قراو معايا، كاين شي وحدين كنعرفهم بحكم بالغيره اللي انا دابا ساكن فيها. كتغير كتغير نعم؟ عليك كتغير عليك الغيره كتغير عليك. ديالها متفق معك. ولكن انا بعض الخطرات راه صافي راه كنتعصب ديال بصح لدرجه انني ما كنبغيش نبقى في الدار. كنخرج كنحاول نخوي الدار باش ما نطولش، باش ما زعما كاين باش ما نتخاصمش مع شي خصام خايب صافي. واخا قول لي يوسف عافاك، يعني من الاول ديال الزواج ديالكم لدابا، ولا نقولوا بالخطوبه لدابا، واش عمر وقع ان مثلا حصلت عليك شي حاجه ولا شي خيانه ولا شي حاجه؟ طراش. داكوغ. قبل الزواج ولا من بعد الزواج؟ لا من بعد الزواج. من بعد الزواج. مره واحده ولا بزاف المرات؟ اون سول فوا. اون سول فوا. داكوغ. واخا يوسف، انا اللي نقدر نقول لك هو ان يعني حيت كاين الغيره ياك، وكاين الغيره اللي كتكون مرضيه. الغيره ديال الزوجه ديالك هي واحد الغيره اللي نقدروا نقولوا داخله في واحد الاطار اللي هو عادي. علاش؟ لان بحال واحد السلوك اللي تبنى على شي حاجه اللي بالنسبه لها، بالنسبه للافكار ديالها والعقل ديالها، كاين واحد البرهان. يعني ماشي شي حاجه اللي مبنيه على الخيال. في اطار اسمحي دكتوره غادي ندخل معك في المسائل ديالك. في اطار اخو يوسف، الا عندك الحج كتخاف من الحبل. لا ستادير كو حيت لا جالوزي كاين اللي كيغير، ولكن داك الغيره كتكون مبنيه على الخيال. يعني ما عمر شي حاجه طرات، وهذيك بيان سور هذا النوع ديال الغيره هذا كيكون جاي من الطفوله، وخايب يعني النوع ديال الغيره وكيكون صعيب. يعني هذه الغيره كيكون الطفل ولا الطفله من الصغر ديالها كتغير من خوها ولا من اختها، وفاش كتكبر وكتزوج كتبقى داك الغيره اللي هي مرضيه. يعني واخا ما كاين والو تتبقى الغيره. الوغ هنا بالنسبه ليوسف سي اوتر شوز. علاش؟ لانه هو قال لك ان كاين واحد الزواج اللي تبنى عن حب، وكيقولها وكيعاود. داكوغ. يعني الا كان هذا السيد تيبغيها، يعني ان حتى الزوجه راه كتبغيه بزاف، ولكن في نفس الوقت راه وقعت واحد تجربه واحد التجربه اللي نقولوا شويه سلبيه بالنسبه للزوجه. دونك بالنسبه لها الا وقعت مره راه باقي غتوقع مرات اخرين. دونك يعني سي ان بو نورمال. بون اللي نقدر ننصحك اولا هو يعني حاول يفو لا غاسوري. حاول ان تهضر معها، ان يعني تعطيها واحد الثقه في راسها، تشرح لها ان يعني راه الا واحد النهار وقعت غنقولوا اون ترومبري ولا مشيتي لبلاصه اخرى، راه ماشي حيت هي ناقصه فيها شي حاجه او لا حيت هي ما زويناش ولا هذه ولا هذا، ولكن يعني سي بلوس ان شوا ديالك انت لهذا السبب ولا لهذا السبب. دونك يفو بوكو لا غاسوري. دائما تقول لها انك تبغيها، ان بحال هادشي اللي قلتي لنا دابا. هذه اولا. ثانيا بالنسبه لو فات انك انت كتوصل استاذات رجال وعيالات، اللي تقدر دير ان هو نورمالمون في الاول ديال كل عام انت كتعرف شكون هما لي ميتريس اللي معاك وشكون هما هاد لي فام اللي كتوصل. دونك تقدر دير مثلا في لو ديبي ديال لاني سكولير، في الاول السنه الدراسيه، واحد اللقاء وتقدم لها مثلا هاد الاستاذات 3 4 ولا 10 اللي انت يعني كتعرف معهم، باش حتى هي من الجهه ديالها غنقولوا الغيره تنقص. ما غاديش نقول لك تحيد، ولكن غادي تنقص. تو سامبلومون ان الغيره غتقدر تبقى، ولكن شحال ما انت يعني هدنتيها وقلت لها كتبغيها بشويه راه واش يجبد القديم، واش يقول لها ما تخافيش داكشي اللي درت ما نعاودش نديرو. سا ديبون واش هي كتجبد معك سي يوسف في هذا الموضوع هذا، واش باقي كتجبد معك هذا الموضوع؟ باش باقي كتجبد معك ما كتجبدوش، ولكن انا في عينيها كنحس بهذيك الشوف اللي كان شاف فيا شحال هادي منين طرا هذاك المشكل، باقي كتشوف فيا ملي كتعرفني دويش مع شي وحده ولا شي حاجه. دونك هذيك الشوفه كتخلعني فيها، وانا ما نقدرش نتخيل حياتي بلا بها صراحه، لانني سوا هي سوا ولدي حياتي بلا بهم ما كتسوتش شي حاجه. انا نادم بزاف على داكشي اللي درت، او ميم طون دوك الناس اللي خدامين معايا كنحشم. شي واحد يقول لك وانت دابا انت عندك طوموبيل وغادي ما كديناش معاك، كتجيني شويه. انا عندي واحد الحل يوسف، عندي واحد الحل باش تحيد هذا، بيع الطوموبيل. والله العظيم الا فكرت فيها، ولكن راك عارف طوموبيل بلا طوموبيل في كازا راه مشكل كبير، وكنت شو انا كنتحرك بزاف. شوف دير معك القضيه، عندك واحد الحل واحد اخر. عرفتي لي مان كان اللي كيكونوا في الفيترينات، عرفت باش تبرا شي 3 من 4 عمر ياك، وتحطهم في الطوموبيل دائما
اللي كيوصلني يقول لي خطو بالعامره شوف فلان لكن معايا ثلاثه الناس ما تيهضروا ما يصدعوك ما والو وصلهم فين بغيتي ما تقول لك هي والو انت بخير. لا هو بون راه يفو لا غاسيوري. عرفتيش علاش؟ حيت دابا الراسيورونس. هو هضر دابا على المشكله ديال الطوموبيل، ولكن الا كانت الزوجه ديالو كتغير راه ما غاديش غتغير غير على الناس اللي كيطلعوا معاه في الطوموبيل، غتغير على الميساج، على الواتساب، على كل شيء على شي واحد تلقى معاه، على اجتماع، على بزاف د الحوايج. دونك راه ماشي الحل في الحقيقه في الطوموبيل ولا في شكون اللي كيطلع معاه في الطوموبيل. الحل بلوتو في هذا النقاش وفي الفات انه خصو دائما يبين لها ان راه هي مهمه بالنسبه ليه، وان راه يعني ذاك المشكل اللي وقع راه ما غاديش يعاود يطرا. وماشي مشكل يتقاسم معها جميع اللحظات. ها هما طلعوا معايا واحد جوج الاستاذات ها هما فهمتي زعما عادي. واحد السؤال، واش صراحه وانت راك مراه، وي انت مراه انت يمكن لا انت مراه شوفي واش صراحه واش المراه كتنسى الخيانه ديال الراجل؟ هذا موضوع نقدروا نتكلموا عليه. لا، واش انا المرأة غادي نجاوب هي ولا ولكن لا؟ بواحد الطريقه بغيف. واش كتنسى؟ هذا الشيء ما كيتنساش، ولكن بحال غنقول لك شي حاجه اللي تقدر، كاين اللي كيهضمها كيدوزها، وكاين اللي واخا كدوز 20 عام، ماشي 20 عام 30 عام كتبقى تجبد لك نفس الموضوع. علاش تري سوفون فوقاش المراه ما كتنساش؟ ملي كتحس او لا كتكون عندها واحد الفكره بان راه مشى لبلاصه اخرى حيت انا خايبه، ولا حيت انا ما زويناش، ولا حيت انا فيا الديفو. دونك حيت هذه هي سوفون هادشي اللي كنلقاو سوفون ملي كنديروا يعني في لي ثيرابي مع العيالات، هادشي اللي كنجبروا راه il me trompe ولا كيمشي لبلاصه اخرى حيت هذيك حسن مني وصغر مني وانا ما بقيتش زوينه وانا غلاضيت وانا هادشي اللي كنسمعوا. دونك الوغ كو ملي كتفهم ان نو راه ترومبي سا فو با فورسيمون دير انني انا ما مزياناش، بوتيتر كو الاخر عنده دي زانفي تو سامبلومون يعني لا يقول لعب فيه. فوالا سي بولسيونيل. واخا يوسف اخويا شوف لا غاسيورونس هادشي لا غاسيورونس اعاده التامين. كاين التامين واعاده، كاين اعاده تامين الطوموبيلات وكاين اعاده التامين. انا صراحه من ديك الوقيته انا اصلا غير كما قالت الاستاذه غير مجرد ميساجات وملي تراود المشكل كامل. انا صراحه من ديك اللحظه كنحاول التليفون ديالي يبقى ديما محطوط مليوح في اي بلاصه. زعما كاين انا راه ما خايف من حتى شي حاجه. زعما كاين باش نبين انا راه صافا راه بديت في حاجه جديده كما كيقولوا. الحمد لله هادشي هذا عطى المفعول ديالو. غير هاد القضيه ديال انا نفسانيا كنحس براسي راه بحال كنخبي، وانا راه ماشي كنخبي، راه كتجيني شي حاجه تافهه كما قال خويا حاتم خاصني ديما نشارك اي حاجه. وانا القضيه ديال المشاركه كتجيني شي حوايج ما عندهمش شي قيمه. لا العيالات عزيزهم تعاود لهم. اكزاكتومون اي حاجه خاصك تقولها. وحنا الرجال كاينه ياك ما خاصنا تعاودوا. شوف وتعاودوا بالتفاصيل، لي ديتاي تعاودوا بالتفاصيل. صراحه التقيت مع فلانه خدامه معايا وعرفتي اش كانت لابسه اليوم، اش كانت لابسه هادي وهادي وهادي وهادي. جات قالت لي واش نمشي معاك؟ قلت لها هي ما كاين مشكل واخا انا ما كنتش باغي تجي معايا. وإلا ما هضرتيش مع الشريك ديالك في هادشي زعما فاش تهضر معاه؟ تهضر معاه في لي ديتاي ديال حياتك، مشيت شريت درت كليت كذا فيها والو. هادشي اللي كاين صافي وعاود لها حيت فاش كتخبي عليها ما كتعاودش يعني راه كاينه شي حاجه فهمتي. واخا خويا مومو واخا خويا مومو شكرا. الله يصوب امورك اخويا تسلف راسك اخويا الله يعاونك. معكم هذا الصباح وتسمحوا لي بزاف. لا الله يجيب عندناش خويا ما كاين حتى مشكل. شكرا بزاف يوسف. غيتا وي بونجور لاكال شكون فينا؟ غيتا وي بونجور ماما. لا ماشي انت لا اخرى داكور حدايا غنلعبوا غيتا وي واش هو بيني كنهضر معاك؟ وي ماما اش اخبارك؟ كلشي بخير؟ دوزتيني لاباس الحمد لله. لاباس عليك مرحبا. هضري مع غيتا. Bonjour docteur. Bonjour. Oui, salam. Alors, j'ai un petit problème avec ma mère. Alors, c'est un problème de jalousie ou là un problème de compétitivité ou là ou déjà احنا كبرنا ما كبرناش في المحنة كاملين. On est quatre frères et sœurs. أنا la plus jeune, j'ai 30 ans. دونك خوتي ما كبرناش في المحنه، ما كانش تحل علينا مشغوله ديما فون طرافاي فون بولو وداكشي. ما حنايا اوني اكوتي. ومنين كبرنا بدينا كنطلبوا بغينا شويه ديال فهمتي ديال لاتونسيون ديال داكشي ما عمرو عطاتو لينا. اي كونطون دوموند كتقول لك انا ما عطاونيش، انا لي بارون ديالي ما عطاونيش. وكانت فيها واحد لا ماني كدير لينا لي بروبليم مع لو بابا تتشكم بينا.
الوغ وصلنا لان بوان اللي انا بعدا خوتي كلهم بجوج مشاو لديورهم، بقيت انا في الدار. وصلت لان بوان اللي ما بقيتش كنقدر ندخل للدار، ما بقيتش كنبغي ندخل للدار تيلمون كاين غير وتيلمون داك لونفيرونمون ولا توكسيك، ما بقيتش كنقدر ندخل للدار. علاش؟ حيتاش اللي درتها ما زويناش، اللي طيبتها ما زويناش. خصني ندير كلشي اي سي با سوفيزون اي سي جامي اسي، وما عمري كندير شي حاجه وما عمري كندير. بغيت نعرف اسكو سي نورمال كون ريسونت هاد الشيء مع لي زانفون ديالهم. واخا غير بروميير كيسيون ديجا، دونك انت حاليا ساكنه مع ماماك؟ Exactement. Avec les parents بجوجهم. Avec les parents, exactement, oui. D'accord. وماماك هذا ça on va dire son caractère، يعني ملي كنتي صغيره وهذا كتعامل معكم بهذه الطريقه، ماشي عاد تبدلات. دابا زادت نغيزات، elle a un petit peu exagéré. D'accord واخا. ماماك de son côté يعني كبرات مع والديها، ils étaient en vie، يعني ما فقدتش باباها ولا الام ديالها ولا شي حاجه بحال هكا؟ Non. انا j'étais déjà née فين مات mon grand-père. Donc non. وسا maman elle est toujours en vie. داكوغ. حيت قلتي في الاول ان حتى هي كتشكى ان والديها ياك سي صا فوالا، هي ما عطاوهاش المحنه. Exactement. اوكي. حيت c'était une famille nombreuse، كانوا une dizaine de filles à l'époque. Une dizaine de filles. اوكي. ومن ناحيه ديال لو كوبل، يعني باباك وماماك ماشي كبارون اون فادير كاباء، ولكن كزوج وزوجه، واش كانوا كيبانوا لك مفاهمين ولا المشاكل والصداع هو كان مون بير شويه صعيب، كان ديما سيتي توجور نو ما تيخليهاش دير هي، ما تيخليناش حنا نديرو. حنا او ديبو كان تيحسب لنا هو اللي ما تيخليناش نديرو، مي ان فيت سيتي ال من كدوز باغ لو بيي دو بابا. مي بيناتهم فاهمين، غير كنشوفوا حنا غير لا سيرفاس، ما كناش كنشوفوا لداخل شنو كاين. داكوغ. ماماك مع اون فادير الناس الاخرين، لا فامي صحابها، كيف كتبان لك؟ واش ضاحكه ناشطه، واش مقلقه، واش ساده على راسها، كيف دايره يعني العلاقات الاجتماعيه ديالها؟ ضاحكه مع طول الموند الا حنا. داكوغ. اوكي دونك السؤال ديالك هو واش هادشي عادي ياك غيتا؟ واش فوالا اكزاكتومون. اوكي. الوغ حنا من ان طونك بسيكولوج ما كنقدروش نقولوا مثلا راه واحد السلوك عادي ولا ماشي عادي، داكوغ؟ حيت مي كونطون دي نورمال بحال كنطلقوا واحد الحكم اون جوج دي جون. ولكن اللي نقدر نقول لك هو ايفيكتيفمون ماماك يعني غيكونوا عندها شي ظروف داخليه، داكوغ، اللي كيخليوها ان ماشي ما باغياش تحن، ولكن ما قادراش ان تحن عليكم. علاش؟ لان elle a eu 4 enfants ياك، vous êtes 4 c'est ça؟ Exactement. vous êtes 4 و لو ميم بروبليم تعاود معكم نتوما 4. يعني سي ني با سيليكتيف، ماشي مثلا انت بوحدك غيتا ما كتحنش عليك، سي بلوتو افيك لي 4. انا اللي بقيت في التالي دابا بيسكو كلشي مشى لدارو وكلشي ايت انستالي، انا اللي بقيت في الاخر، انا اللي كنحس بها اكثر. بيان سور طبيعه الحال. ولكن سي سور كو فوتر مامان عندها شي ظروف داخليه اون بو با سافوار، يعني كيفاش دوزات الصغر ديالها، واش وقعوا لها شي مشاكل، واش وقعوا لها شي صدمات، حيت انت كتبقى البنت ديالها ماشي الصديقه ديالها. يعني ما غاديش تجيش تعاود لك شي دي شوز كلا فيكو في الحياه ديالها واللي خلاوها ان ولات بحال هكا، داكوغ؟ دونك سا سي سور. كون جو فوز انتون بارلي كنحس غيتا كو بحال فوز ان فولي ا فوتر مير، ولكن ما كتهضرش بزاف على فوتر بير. اور سي اون ديناميك فاميليال، داكوغ؟ راه كاين لو بير اي لا مير. دونك فوتر مامان الي بزاف لا كريتيك، دونك هذه خايبه طياب خايب الاخر خايب ايتترا. دونك فوالا سا فو دير كي هي واحد المراه كي اون فا دير كي ني جامي ساتيسفيت. اكزاكتومون سي لو مو. ربما بوتيتر سي اون بيرسون كي بيرفكسيونيست دو ناتور، اللي كتبغي كلشي يكون مزيان ايتترا. دونك هذا سي ان كوتي ديال الشخصيه ديالها اللي في لاج اللي هي فيه راه ما غيقدرش يتبدل. دونك سي بلوتو افو دو لاكسبتي. هادشي ما كيعنيش اكسبتي لي كريتيك، داكوغ؟ ولكن دو سو دير اوكي راه سي با كونتر موا، راه سي اون فام دان سيغتان اج، والشخصيه ديالها راه تبنات في لي 20 بروميير اني بواحد الطريقه، وربما عاشت شي حوايج في حياتها اللي خلاوها ان ولات بحال هكا. دونك دو نو با لو بروندر ا تيتر بيرسونيل، ديجا سا فا كالمي ان بتي بو يعني هاد لا فريكسيون اللي بيناتكم. فوالا واحد لو دوزيام كوتي سي كو les femmes avant vous étiez une petite fille avec une mère dans la maison, une fille et une femme, ياك؟
دابا وصلتي لواحد لاج اللي انت مرا وهي مرا دونك دان بوين دو فيو غنقولوا تيريتوريال بحال ولاو جوج ديال العيالات في لو ميم تيريتوار وهذا الشيء دائما كيعطي دي فريكسيون سي ديفيسيل سي تري ديفيسيل باسكو aujourd'hui elle ne vous voit plus بحال داك البنيته الصغيره اللي كانت معاها ولكن بلوتو كوم لا فام دونك سيل كي سونسي تكون اكومبلي دير كلشي مزيان طيب مزيان بيتها يكون مقاد يعني فوالا سي ليدياليزاسيون دو لانفون دونك اسيي حاول غيتا جو سي كو سي ديفيسيل حاول تاخذ شويه ديال لا ديستانس مع ماماك لا ديستانس باش ما تفهمهاش غلطه اون ديستانس بسيكولوجيك ماشي انك تبعد منها ولا ما تبقاش تهضر معاها ولا تسول فيها ولكن تقدر تكون معاها في بيت واحد وكتهضر معاها ولكن دير واحد لا ديستانس راه هذاك الشيء اللي كتقول لي ماشي دائما صحيح ماشي مثلا حيت مامير قالت لي راه طيابك خايب هادشي كيعني ان طيابي خايب خليها تبقى تهضر داكور وحاول هي ما غتبخوني با بروميير دوغري اسمح لي هي ما فا با فو دير هذيك الحاجه خايبه لا راه خايبه نو هي غتقول لك انا كنعرف ندير حسن انا هادشي درتو شحال هادي انت عاد وصلتي ليه فهمتي اكزاكتومون دونك سي دو ريفليكسيون كي فون و لو بابا il est tout à fait le contraire d'elle هو كيدير لا بالانس حيت شكون ما كانش هو عنده هاد son petit caractère aujourd'hui je pense pas que je serais peut-être restée longtemps في داك الدار كره le premier venu كره تجي نشبي وشي يسبحالي il essaie d'équilibrer كيحاول ان يدير واحد التوازن في لا فامي ديالكم ومنين كتشوفوا تيعطيني بزاف كيعطيني ايموشنيلمون ماشي حاجه اخرى جو سوي انديبوندونت في كاع المسائل ملي كتشوفوا كيعطيني مونكوراج طيبت شي حاجه كتعجبو درت له شي حاجه لي كونطون هذاك il me le dit هي ما كيعجبهاش الحال وانا شحال درت لك وما عمرك قلتي لي وانا شحال فعلت لك وعمرك درتي لي دونك كاين داك كيما قلتي لا فريكسيون ما بين à chaque fois que je fais un geste avec mon père حتى هي يقول ليها علاش لان العلاقه بين البنت والاب ديالها كتكون دائما مبنيه اتوتاج على لا سيدكسيون pourquoi parce que c'est complémentaire d'accord par contre العلاقه اللي كتكون بين البنت وبين الام c'est une relation qui est un peu plus frictionnelle parce que on est un peu un double d'accord et puis autre chose Rita ان كاين بعض دي بيرسون رجال ولا عيالات اللي تيكونوا dans la toute puissance شنو كنعنيو بلا toute puissance كنعنيو ان دائما داكشي اللي كندير انا هو اللي مزيان وداكشي اللي كيدير الناس الاخرين خايب ça c'est un trait de personnalité et je pense que راه بينتيه لنا على حساب هادشي اللي كتقول donc vous pouvez ما تقدرش تبدل الام ديالك في لاج اللي هي فيها pour l'instant vous n'avez pas trop le choix لانك انت ساكنه معاها في دار وحده ولكن اللي تقدر دير ان خذ واحد شويه ديال لا ديستانس بالنسبه للمعامله كيفاش الطريقه كيفاش هي كتتعامل معك كيفاش ندير سي لا كيسيون كي تبوز وي سي تو سامبلومون انك بحال دابا فاش تقول لك واحد الحاجه ولا فاش تقول لك مثلا داك الحاجه راه كنت فاش كنت في لاج ديالك راه كنت كنديرها احسن منك فعاود ما تقلق وناخذها في بروميير دوغري في الدرجه الاولى غنقول لها غنقلبها ضحك ماما تبارك الله عليك واش شتي داكور لوطو ديريزيون داكور انا بصح انا ما كنعرفش ندير هادشي اللي كدير انت يعني غتمشي معاها في السيروره ديال الخط ديالها فو نو بيردي ريان انت ما خاسره والو ولكن ان ميم طون ما تجيش تبقى تحس بداك لاطاك حيت راه سي با كونتر فو راه الشخصيه ديالها دايره بحال هكا الي دون اون توت بويسانس يعني دونك هي محتاجه دائما ان تبين ان راك كتعرف دير احسن من الناس الاخرين سي ان كاركتير ترى un petit incident ce matin si je peux me permettre de raconter rapidement alors احنا الحمد لله on est des gens très aisés يعني on n'a pas de besoin لا هي لا انا ما كاينش un besoin financier ni quoi que ce soit الوالد عنده واحد les locaux en face de chez nous en face de la maison وما مير كدير لا كوتور كتخيط pour le plaisir pas pour manger donc كاين واحد les locaux اللي فين كاين le local ديالي le bureau ديالي وكاين 3 autres locaux qui sont loués وباقي واحد qui est vide. Alors une amie à moi qui est couturière, elle a eu besoin de créer le local. Donc j'ai demandé à mon père gentiment, est-ce que tu peux lui faire un bon prix, est-ce que tu peux lui louer مسائل هضرنا مع le père قال لك اوكي مرحبا avec plaisir بنتنا الدنيا هانيه. Elle m'appelle ce matin, انا خرجت j'ai pris la route, elle m'appelle ce matin بغيتي تكري المحل نو ما تكريش انا خياطه قبلت خياطه امبوسيبل ما يمكنش وانا ما تجيش لعندي هذيك خيتي وانا لا وانا هادشي هذا وانا هضرت معاك وتتغوت في التليفون على الصباح دونك قلت لها منين تولي راسيونيل عاد عيط ليا ومن ديجا لو سيركل سوسيال ديالنا الي تري ليميتي حيتاش انك سيت بيرسون لا صحابات ما خلات لينا حتى شي صاحبه كاينه 2 خوت انا وما سور وكاين 2 غارسون
دونك حنا الخوت لي في ما خلات لينا اوكين كوبين اللي جات ما كتقبلهاش، اللي جات ما الاكسبت با، ما كتعاملش معاها مزيان، ما كت بقات لي اون سول كوبين هي اللي بقات لي. قرينا في الكوليج وفي الليسي انصامبل حتى لدابا تدرنا جو لا كوني بلوس دو 15 وبندارهم وتو سكو فو فولي، يعني ما فيها حتى حاجه ديال اللعب. لا هذيك ما تجيش لعندي، ما تدخلش لعندي للدار، ما ديرش لعندي، ما نشوفهاش. ما الوغ كو انا كون جو في شي هذوك الناس لا مامون ديال هذيك صاحبتي كتحطني فوق راسها، وكنشوف انا ما مير كتعامل مع ما كوبين بواحد الطريقه ديال بحال داك بنادم ما فو غيان، ما يجيش لعندي، ما بغيتش. الوغ سو ماتان دزنا على ود داك لو لوكال، لا ما تكريهش ليها، ما تجيش هذيك خيتي، ما تجيش لعندي، ما تكريش تما. علاش؟ حيتاش البيرو ديالها غيولي لاصق على ديالي. سي كوم سي جالي لا فوار سوفون غادي تفسد لي اخلاقي ولا ما عرفت شنو غدير ليا. الوغ كو مسكينه البنت الا ما رداتنيش الطريق باغ اكزومبل، الا جي راتي اون بريير ولا باغ اكزومبل لو سبور ولا شي حاجه، elle me pousse ديما، elle me motive à être meilleure. و ما مير elle pense que c'est le contraire. ريتا كاينين جوج حوايج في هادشي اللي قلتي تري امبورطون. قلتي على فان قلتي هاد البنت ما تجيش لعندي. شنو كنعنيو هنا لعندي؟ صافي دير كو بالنسبه لماماك هذيك الدار ديالها هي وماشي الدار ديالك انت. داكور. اي جو بونس انك فهمتيني شنو بغيت نقول. هذه الحاجه الاولى. والحاجه الثانيه هي لو فات ان انت عيطتي لباباك باش طلب منه لوتوريزاسيون باش يكري هذاك المحل، ولكن في نفس الوقت صراك نقزتي ماماك. اور فوزيت اون فامي نورمالمون، يعني الا بغيتي حتى هي ما يكونش عندها واحد رده الفعل اللي تكون عنيفه با داغريسيفيتي، خاصك تعيط لها يعني دو لانكلور. واخا هي ما عندهاش ربما الكلمه في هذا الشيء، غير باش تحس راسها يعني با اكسكلو، تقول لها مثلا ها الموضوع فوالا ها الصديقه ديالي وهذه. حاول تعطيها لو سونتيمون ان حتى هي عندها الكلمه وان حتى هي راه مهمه. هذا حيت صعيب ان يعني يكونوا جوج ديال الناس بلو ميم ميتي في لو ميم اندروا، يعني دو كوتوريير وحده ان فاس دو لوطر. هي ماما كيفاش غتحس بها؟ ما فهمتهاش بحال اللي فهمتيها انت، راه صاحبتك وبغيتي تعاونها، راه فهمتها بحال اللي جبتي لها اون كونكورونت. دونك سي يعني عادي ان ماماك غتعصب وغادي تغوت. فوالا غيتا خاصك هو الحاجه اللي ما كنعزوش حنا في حياتنا هي والدينا، ما كنعزوش. خاصك ديري معها، خاصك الخاطر والذكاء في التعامل، وعمرك ما تخسري معها، عمرك ما تخسري لها خاطرها لا والو، وديري مجهودك وخذها انت على كيفاش غادي تضربي لها حساب. غتقول لك كيفما انت فاش كنتي صغيره غيتا حتى هي تعاملت معك بالخاطر وعطاتك الخاطر، هذاك الشيء فاش كنتي صغير وراه عطاتك الخاطر وتهضرت فيك، انت دابا ديري معها الخاطر وما عمرك ما تخسري لها وما كاينش مشكل. داكوغ. ومن بعد تقدري تمشي تشوفي بسي باش يعاونك باش تفرغي شويه هادشي اللي عندك داخل. ديجا في سا كيلكو زاني. مزيان تقدري تعاودي ديري عاوتاني هي مع بالخاطر، ديما خمي بالخاطر وما تخميش زعما انه راه واخا يوقع لي وقع ويكون اللي يكون هذيك راه امك هذيك. بيان سور فهمتي، وهذه حتى شي حاجه ما تبدلها المساله هذه، وانت راك مرضيه وخصك تعاملي معها، ما عندك ما دير، خصك تعاملي بالذكاء، خصك تعاملي بشويه بلاتي احسن، تفهمي، تحاولي تهضري معها مره تكلمي معها، تجلسي معها تهضري معها مره تصارحيها بالمشاعر ديالك انت من الناحيه ديالها. هي ما فيها باس، هي راه راه الام ديالك هي، وما كاينش شي واحد في الدنيا اللي غادي يبغي لك الخير اكثر منها هي. غير الطريقه كيفاش كتقولها لك ولا الطريقه كيفاش كتعامل معاك تقدر تكون ماشي الطريقه اللي انت مناسباك ولا اللي كتعجبك ولا اللي كتفضلي انت، ما كاين مشكل. الحياه هي هذه، الواحد يتعلم يهضر ويتحاور ويناقش، والام والوالدين يوقع اللي وقع يكون اللي يكون، ما كاينش تقليقه، ما كاينش الاعصاب، ما كاين والو. واخا غيتا واخا ميرسي بوكو. الله يعاونك، الله يسهل عليك، بزاف. شكرا ميرسي دكتور. سلامة. شكرا، لا بارك الله فيك. شكرا. لمياء. وي صباح الخير مومو. لا ماشي انت، لمياء. وي صباح الخير مومو. دابا غندير لمياء دابا. لمياء. نعم وي صباح الخير مومو. ايوا انت ما كتجاوبينيش انت. شخبارك لمياء؟ والله مومو بارك الله فيك. الحمد لله كلشي بخير. صافي بليزير دو فو بارلي. عرفتي دوبوي 2009 وانا كنسمع لك، جا جامي يو لوكازيون ولا ما عمري قدرت نسمع لكم او تيليفون، سي لا بروميير فوا. مرحبا، تهضري مع غيتا، هضري معاها. Oui, donc صباح الخير. Donc j'ai un petit souci, je suis fiancée à un jeune homme que j'aime bien et tout, mais d'abord il est divorcé depuis 1 an, عنده 2 filles.
d'accord. Oui. Donc, bon, هو comme personne, je n'ai aucun problème معاه, كنتفاهموا bien, je l'aime trop, donc on essaie de bâtir notre vie et tout. Mais دايما عندي داك التخوف, c'est que غدا ولا بعد غدا, on sait jamais les filles كبروا et tout. ما بغيتش يكون عندهم داك le sentiment كون انا خديت لهم باباهم ولا انا اللي خرجتهم على ماماهم et tout, sachant que انا عرفتو après 1 an de divorce, d'accord. عاد en plus هو وصون ex ما مفاهمينش دونك مطلقين وبيناتهم بزاف دي بروبليم دونك ما كاينش داك لو كونتاكت بيناتهم اي تو دونك هاد البنات شحال عندهم من عام لمياء؟ باقي صغار دونك 3 ans 5 ans. داكو عايشين مع باباهم ولا ماماهم؟ ماماهم. عايشين مع وتيشوفوا لو بابا فوقاش؟ كيشوفوا اون باس دو سمان. داكوغ و ان شاء الله فاش غادي تزوجوا مع من غيبقاو هاد لي زونفون؟ ماماهم. داكوغ يعني غيبقاو يجيو عندكم مثلا في الويكاند باغ اكزومبل. وي. داكوغ داكوغ هاد لي زونفون واش تعرفهم عمرك تلاقيتي معاهم؟ نو non, franchement, avec la quête. Pas encore. D'accord. Donc, bon, il a proposé à maintes reprises, mais دايما عندي داك الخوف انني نتلاقى معاهم كيفاش غنتعامل معاهم كيفاش. D'accord. Oui, ou la mienne, vous prévoyez de vous marier dans combien de temps à peu près? Donc, dans 6 mois. Dans 6 mois. Donc, ça veut dire que vous avez déjà une date. C'est ça, c'est prévu le mariage. Oui, c'est prévu, oui. D'accord. Alors. رجع السؤال. علاش في الاول قلتي جو ليم بيان؟ علاش ما نقولهاش؟ علاش لا؟ علاش ما نقولهاش؟ لا علاش ما قلتيش جو ليم بوكو ولا جو ليم ولا سي مون شيري ولا جو ليم مامو جو ليم مامو قلتي جو ليم بيان جو ليم مامو صافي جو ريكتيفي بحال هضرتي على الشكلاط فهمتي جو ليم بيان جو ريكتيفي مامو جو ليم بوكو مامو كنموت عليه واخا موتو اختي موتو تفهمنا واخا لا بون الوغ لمياء حاجه بحاجه الحاجه الاولى الا كان افكتيفون ان شاء الله هاد الزواج بقات ليه غير 6 شهور اول حاجه ان خاص يكون واحد لا رونكونتر مع هاد البنيتات داكوغ سا سي تري امبورطون وما نساوش ان هاد لي دو زونفون باقيين صغار نوطامون البنيته اللي عندها 5 سنين الوغ البنيته اللي عندها 5 سنين كدوز من واحد المرحله كون ابي لا بيريود اوديبيان اللي يعني نورمالمون كاع البنيتات كيكونوا كيبغيو باباهم بزاف داكوغ وكتكون واحد الغيره من توت فام اي مرة اللي غتقرب من لو بابا لا مير دابور ولكن سا بو اتر اوسي نوتر فام سا فو دير كوا هادشي شنو كيعني ان ما يمكنش ان ما تعرفت مع هاد لي زونفون حتى من بعد الزواج خاص ابسولومون ان بشويه تبقى تشوفهم هكا مره في 15 يوم مره في السيمانه وخاص باباهم يهضر معاهم ويفسر لهم ان فوزال اتر يعني الزوجه ديالو هذه سي جالي دير سي لا باز داكور ابري هاد التخوف دابا بور لانستون مبني على شي حاجه اللي غنقولوا كتبقى افتراضيه علاش لان حنا ما عارفينش هاد البنيتات يعني شنو العلاقه اللي غتكون عندك معهم احنا دائما كنمشيو واحد المنطلق ان راه فاش كيكون ان اوتر مارياج راه الدراري ما كيبغيوش لا بيل مير ولا ما كيبغيوش لو بو بير وهذا الشيء غلط وانا تنقول لك زعما عن تجربه ان طونك بسيكولوج كيجيو عندي بزاف ديال لي زونفون اون ثيرابي ياك وكتكون عندهم اون تري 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 بون ريلاسيون مع لا بيل مير ولا لو بو بير دونك سا ديبون على الطريقه كيفاش انت غادي تبني معاهم هذه العلاقه الا تقبلتيهم ما غاديش نقول لك بحال تي زونفون لانهم عمرهم ما غيكونوا تي زونفون ولكن تقدر تكون واحد العلاقه اللي مبنيه على العاطفه على الاحترام على لا كومونيكاسيون في هذه الحاله راه فو بوفي اتر تري بروش داكوغ باغ الا بقيتي دائما كنخاف شنو كيعني هذا الشيء كيعني ان غادي تبقى في لافويت كنهرب منهم لانني خايفه ان ما يبغيونيش واحد النهار ولا ان تكون عندهم داك الفكره راني خديت لهم باباهم ايتترا دونك نو خاصك تواجه الخوف ديالك خاصك تلاقى مع هاد البنيتات هادو خاص تكون بيناتكم واحد العلاقه اللي بيان سور غادي تبنى بشويه ما تنتظرش ان غيتقبلوك النهار الاول راه سا بو بروندر 6 موا عامين 3 سنين ما نقدرش نقول لك ولكن سي فوزات غنقول لك اوثنتيك واخا دون فون ريلاسيون راه غادي يقبلوك سا سي كلير نيت اما ملي غيبداو يكبروا شويه غادي يوصلوا ل 10 سنين ولا 11 عام دونك غتكون عندهم واحد النضج اللي كيسمح لهم ان يفهموا زعما داكشي اللي غتقول لهم راه باباهم الدور ديالو هو هذا انا يشرح لهم انا راه تلاقيت مع هاد لا فام
un an après le divorce, d'accord. وراه تفاهمنا اي سورتو ما عمرو يقول لهم لا مثلا راه طلقت مع فوتر حيت ما كنبغيهاش تو سامبلومون ما مفاهمينش وهاد المراه انا مفاهمه معها اي سورتو خاص يفو فريمون راسوري لي زانفون دائما راه سي فري كو سي با فو يعني سي فوتر ماري دائما انا راه واخا غنتزوج راه كنبغيكم وعافاك فاش ان شاء الله فاش تسكنوا انصامبل الوليدات خاص يكون عندهم واحد ليسباس ديالهم يعني واحد الغرفه ديالهم سا سي ابريفوار واخا واحد الغرفه ديالهم ويكونوا معلقين فيها لي فوتو ديالهم ويكونوا يحسوا ويختاروا لي كولور باش يديروا لا ديكوراسيون لا شامبر غير لا شامبر ديالهم يختاروا لا كولور ديال لي مور لي كوفرلي يعني essayer de les introduire باش يكون عندهم واحد l'espace aussi chez leur père. Voilà. Oui, c'est important. Merci beaucoup, barakallahu fik. Merci, ça fait plaisir. Merci, نهاركم مبروك على merci beaucoup. barakallahu fik. Merci beaucoup. غيكونوا حاضرين في العرس هما؟ سؤال صعيب. خاصهم يكونوا حاضرين في العرس. سؤال صعيب. خاصهم عارف كاين اللي عنده كاين بحال انا عندي واحد صاحبي تزوج وليداته كانوا معاه في العرس في الزواج الثاني ديالو كانوا معاه عادي زعما عادي. لا هي عادي شويه صعيبه وما غاديش نقولوا خاص وما غاديش نقولوا ما خاصش سا ديبون دو لا ديناميك على حسب لا ريلاسيون كيفاش غتبنى مع الوليدات حسب العلاقه اللي عندها هي مع البنات. لا حتى ما تنساش لوغ مامان فوالا على حسب لا مامان شنو لو ديسكور اللي عندها مع الوليدات ثاني لا مامان اوكي باسكو ديجا دابا باش يجيو عند باباهم كاين ان بروبليم لا ماشي الوقيته وهو قال مرته غادي يتزوج جو سي با ما نظنش ما كاينش بينه وبينها كونتاكت كاين بيناتهم دونك غير دوك الدراري اللي كيتريكوبيرا وصافي فهمتي دابا انا التخوف اللي عندي هو هذا دونك ديجا هما بيناتهم كاين باقي ان بروبليم ان سيريو بروبليم ما كاينش كومونيكاسيون بيناتهم ولا فهمتي دونك راه داكشي بشويه انا بجوج يتقبلوا الطلاق الفراق خاص الوقت والحاجه الوحيده اللي كتقاد هذه المسائل الله يصوب لهم كاملين. شكرا بزاف لمياء. امين بارك الله فيك شكرا نهاركم مبروك ميرسي بوكو الله يعاونك شكرا لكم شكرا للجميع شكرا جميعا شكرا غيتا افيك بليزير سي با طون انيفرسير اجوردي لا صافي ما نديرش السنه اللي فاتت عيد ميلاد جبنا الحلوى جبنا المسائل هذه السنه فاتت جوج سيمانات هذه جوج سيمانات هذه هي الوقيته اللي خصني نقول فيها انايا الوقت كيطير شكرا لك غيتا الخميس الجاي ان شاء الله. شكرا للجميع شكرا لكم جميعا خليكم معنا على اذاعه ايت راديو.